السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا مرحبا بكم في فيديو جديد. إذا بعد ما شفنا l'équation globale de la respiration cellulaire, ça veut dire إذا ملي كنقولوا la respiration cellulaire إذا ضروري يكون حاضر لو ديوكسيجين. إذا الأو2 ثاني أكسجين ضروري يكون حاضر باش نسميو ولا باش توقع لنا la respiration cellulaire. دونك نهضروا على لو فوا aérobie. داكور، وبالتالي كيعطينا قلنا la molécule de glucose plus l'O2 qui a CO2, H2O ou bien sûr qui a l'énergie sous forme d'ATP على شكل ATP إما 36 ATP ولا 38 ATP على حسب لا نافيت اللي حنا فيها كيما شفنا قبل، واش لا نافيت مالات اسبارتات كتعطينا 38 أو لا نافيت غليسيروفوسفات كتعطينا فقط 36 ATP. إذا أبخي ما شفنا لا ريسبيراسيون سيلولير ندوزو دابا ليطاب الموالية هي لا فيرمونتاسيون. إذا ملي قلنا لا ريسبيراسيون سيلولير قلنا الحضور ديال ثنائي الأكسجين. دونك ملي كتكون عندنا لا فيرمونتاسيون كيكون لابسونس دو ديوكسيجين. دونك حنا في لو فوا انايروبي. داكوغ، إذا لابسونس دو ديوكسيجين غياب ثنائي الأكسجين. داكوغ. On a deux types de fermentation. La fermentation l'oula et la fermentation alcoolique. Donc la fermentation alcoolique a deux étapes. La première étape, on a le foie, la glycolyse. Donc la glycolyse, ما عندهاش علاقة مع واش كاين la présence de dioxygène ou l'absence de dioxygène. واش كاين ثنائي أكسجين في الوسط أو لا ما كاينش ثنائي أكسجين. داكوغ، إذا لا غليكوليز ما عندهاش علاقة مع الأكسجين، كتوقع دائما لا غليكوليز. يدخل الغليكوز لا سيلول ديريكت كيتوقع له لا غليكوليز. دونك شنو هي لا غليكوليز؟ قلنا هي أن لا موليكول ديال الغليكوز C6H12O6 كيعطينا دو أسيد بيريفيك، جوج ديال لي موليكول ديال لاسيد بيريفيك. بطبيعة الحال كيما شفنا كيوقع لا سانتيز ديال لا موليكول ديال l'ATP, deux molécules d'ATP plus deux molécules de NADH H+. D'accord? Après l'étape numéro 1, qui est la conversion les deux acides pyruviques en deux molécules de l'éthanol. Qui a l'éthanol, deux molécules de l'éthanol. L'éthanol, c'est un alcool. C'est une fermentation alcoolique. كينتج ليتانول اللي هو ان الكول. داكوغ، اذا هاد لو دو ان ا دي اش بلس اللي يوقع لا فورماسيون ديالهم في لا غليكوليز ومن راسهم كيدخلوا في لا رياكسيون سويفونت ولا التفاعل الموالي و باش كيعطيونا لا موليكول ديال ليتانول. اذا هاد الان ا دي اش بلس اللي تصاوبوا لنا في لا غليكوليز كيجيو للتفاعل الثاني وكيوقع لهم l'oxydation و كيعطيونا ال NAD+. داكوغ، إذا كنكونو حصلنا على لا موليكول ديال ليتانول على دو ATP و كيوقع لا ليبيراسيون ديال دو موليكول دو CO2. دونك في ليكواسيون جلوبال إذا عندنا لا موليكول دو غليكوز بلس بطبيعة الحال باش تعطينا l'ATP كيخصنا دو ADP بلس دو PI. دونك في لو ريزولتا كنلقاو دو موليكول ديال ليتانول بلس دو موليكول ديال CO2 بلس دو ATP. داكوغ، إذا في لا فيرمونتاسيون كوم إنرجي كيتنتج لنا فقط دو ATP. داكوغ، دونك في لا فيرمونتاسيون الكوليك كنكونو حصلنا على دو إيتانول دو CO2 plus 2 ATP. Donc, la fermentation alcoolique شكون اللي كيديرها؟ كيديروها لنا سيغتان ميكرو اورغانيزم، بعض الكائنات المجهريه سورتو لي ليفور الخمائر بحال لا ليفور دو بولونجري الخميره ديال الخبز او لا ليفور اللي كيصاوبوا منهم المشروبات الكحوليه الى اخره. داكوغ، اذا لي ليفور كيديروا لنا لا فيرمونتاسيون دونك وبالتحديد لا فيرمونتاسيون الكوليك. إذن لو تيب الثاني نتاع لا فيرمونتاسيون هي لا فيرمونتاسيون لاكتيك. داكوغ، كيما شفنا في لا فيرمونتاسيون الكوليك حتى هي فيها دو زيتاب. إذا كيما ديما عندنا ليتاب الأولى هي لا غليكوليز،
d'accord. إذا la formation ديال deux acides pyruviques, d'accord. Après, la deuxième étape, il y a la transformation de l'acide pyruvique en acide lactique, ou la formation des acides lactiques, d'accord. إذا deux acides pyruviques, كل واحد من les acides pyruviques كيعطينا un acide lactique، donc يعطينا في التوتال واحد لا موليكول ديال الجليكوز يعطينا deux acides lactiques. وكما شفنا قبل كذلك، اذا عندنا هاد لا موليكول ديال ان دي اتش بلس اللي جات لنا هنايا في لاغليكوليز، هي اللي كتدخل في التفاعل الثاني، كيوقع لها لوكسيداسيون، وبالتالي كتعطينا ان دي بلس. وممكن حتى هاد ان دي بلس يرجع لاغليكوليز ويتعاود التفاعل مره اخرى، وكيبقى كوم ان سيكل كتعاود هاد لا فيرمونطاسيون دائما، ودائما كنحصلوا قلنا على لا تي بي، دوز تي بي فقط، داكوغ. اذا في ليكواسيون جلوبال كنكونوا حصلنا على اسيد لاكتيك في النواتج، اسيد لاكتيك بلس دوز تي بي. اذا لا موليكول ديال الجليكوز C6H12O6 كتعطينا كنتيجه دو acide lactique plus 2 ATP. إذا الفرق بين لا فيرمونطاسيون الكوليك ولا فيرمونطاسيون لاكتيك بطبيعة الحال في النواتج. إذا في لا فيرمونطاسيون الكوليك حصلنا على ليتانول، إذا نعقلوا على الصيغة ديال ليتانول، وكذلك حصلنا على في لا فيرمونطاسيون الكوليك حصلنا على دو موليكول ديال CO2. هنايا ما كاينينش، هنايا ما عندناش CO2، بطبيعة الحال كاين اختلاف في الموليكول اللي حصلنا عليها. إذا هنايا حصلنا على لاسيد لاكتيك. اذا فين كيوقع لنا، فين كتوقع لنا هاد لا فيرمونطاسيون لاكتيك؟ كتوقع لنا في الجسم ديالنا، سورتو او نيفو ديال لي موسكل، العضلات. اذا في بعض الحالات العضله ما كيوصلهاش الكميه الكافيه اللي كتحتاج ديال الاكسجين، خصوصا في شي مجهود بدني كبير، وبالتالي كتضطر انها كدير لنا لا فيرمونطاسيون لاكتيك، وهي اللي كتسبب لنا ديك الالام. يعني الانسان مثلا كيدير واحد المجهود بدني كبير، الانسان كيحس ببعض الالام في العضلات ديالو بسبب انه وقعت لا فيرمونطاسيون لاكتيك ولا انتاج ديال لاسيد لاكتيك في لي ميسكل ولا في العضلات. كذلك عندنا بعض لي بكتيريات، خصوصا البكتيريات اللي كتنمو على الحليب، كتسموا لي باكتو ولا لي لاكتوباسيلوس. هاد البكتيريات كينتجوا لنا لاسيد لاكتيك، داكوغ. لأن هما المسؤولين على التحول ديال الحليب إلى ياغورت ولا فروماج، دونك بلا سانتيز ديال لاسيد لاكتيك، دونك كدير لنا لا فيرمونطاسيون لاكتيك. ندوزو دابا لو روندومون أولا المردود، لو روندومون انرجيتيك ولا المردود الطاقي ديال لا ريسبيراسيون سيلولار وحتى ديال لا فيرمونطاسيون. دونك العلاقة لي كنحسبوا بها لو روندومون، اذا هي هذه كتلاحظوا هنايا. اذا بتي ار هي لو روندومون، بتي او هي لينيرجي اللي حصلنا عليها من لي تي بي، من لو نومبر ديال لي تي بي اللي حصلنا عليها من لا ريسبيراسيون او بيان من لا فيرمونطاسيون. هاد غران او اذا هي لينيرجي جلوبال ايماغازيني دون اون مول دو غليكوز. اذا هي لينيرجي اللي كتعطينا واحد المول من الجليكوز، داكوغ. دونك بالنسبة للكرونت او فهي فيكس. إذا الإنرجي اللي كنحصلو عليها من الموليكول ديال الجليكوز هي 2840 كيلو جول، وكذلك كل موليكول ديال لا تي بي كإنرجي كتعطينا 30.5 كيلو جول. كل موليكول ديال لا تي بي شحال فيها ديال الإنرجي؟ فيها 30.5 كيلو جول، داكوغ. دونك في لو كا ديال لا ريسبيراسيون سيلولار افترضنا حصلنا على 38 اي تي بي، داكوغ. في لو كا إلا حصلنا على 38 اي تي بي في لا نافيت مالات اسبارتات، إذا 38 اي تي بي كل اي تي بي فيه، كل موليكول ديال اي تي بي فيه 30.5 كيلو جول ديال الانرجي، على ولا سور ديفيزي سور الانرجي ديال الجليكوز اللي هي 2840. دونك غنضربوها في 100 لان خصنا نحصلوا على بورسونتاج، ضروري نضربوها في 100، فكنحصلوا على لو روندومون التالي. اذا هي 40.8 ولا 40.81%. اذا هذا هو لو روندومون ديال
اللي كنحصلوا عليه في لا ريسبيراسيون سيلولير. داكوغ. اذا علاش كنديرو غير فقط لي زا تي بي؟ دونك عندنا هنا ليكواسيون كما كتلاحظوا. اذا هادو النواتج، هادشي اللي حصلنا عليه من بعد ما وقعت لا ريسبيراسيون سيلولير. حصلنا على سي او 2، حصلنا على الاش 2 وحصلنا على لي موليكول ديال لا تي بي. اذا بجوج ديال سي او 2 ولاش 2 ما فيهمش لينيرجي. داكوغ. اذا الا بغينا نحصل عليهم لينيرجي ولا لينيرجي فيهم ايكال زيرو، ما فيهمش نهائيا لينيرجي. كيبقى الانرجي اللي حصلنا عليها هي سو فورم ديال لا تي بي، اما 36 اما 38. اذا في الحاله ديال 38 فكيكون لو روندومون 40.8 ولا 40.81%. داكوغ. وفي الحاله ديال عندنا 36 ا تي بي كيكون لو روندومون هو 38.6%. داكوغ. اذا على حساب الا نافيت عندنا ولا اين تيب ديال لي سيلول عندنا، اذا اما كيكون عندنا 38 اولا 36. اذا كان عندنا 38 ا تي بي كيكون عندنا لو روندومون ديال لو روندومون انرجيتيك ديال لا ريسبيراسيون سيلولير هو 40.81%. الا كان عطانا في التوتال 36 ا تي بي كيكون لو روندومون انرجيتيك هو 38.66%. دونك هذه بالنسبه لا ريسبيراسيون سيلولير. نقارنوها مع لا فيرمونطاسيون. اذا عندنا هنا ليكواسيون جلوبال ديال لا فيرمونطاسيون. اذا هنايا هادو هما النواتج ولا لي ريزولتا. عندنا مثلا ليتانول. اذا هذه لا موليكول ديال ليتانول، عندهم دو موليكول ديال ليتانول. عندنا دو موليكول ديال سي او 2 بلس 2 ا تي بي. داكوغ. اذا حصلنا على 2 ا تي بي. اذا هنايا درنا جوج ديال لي زا تي بي، قلنا كل ا تي بي فيه 30.5 كيلو جول على ولا سيور ديفيزي على 2840 كيلو جول، اللي هي لينيرجي اللي حصلنا عليها من لا موليكول ديال لا اون مول ديال الجليكوز. داكوغ. بطبيعة الحال غنضربو هادشي في 100 ولا في 100. اذا لو روندومون اللي حصلنا عليه هو 2.15%. اذا كما كتلاحظوا فرق شاسع، فرق كبير بين لو روندومون انرجيتيك ديال لا ريسبيراسيون سيلولير اللي هو تقريبا 40 ولا 38% مقارنة مع لو روندومون ديال لا فيرمونطاسيون اللي هو فقط 2.15%. وبطبيعة الحال هاد لو روندومون انرجيتيك ولا هاد الفرق في لو روندومون انرجيتيك راجع لنا لا فيرمونطاسيون كنحصلو فقط على 2 ا تي بي. داكوغ. من لا فيرمونطاسيون من الموليكول ديال الجليكوز كنحصلو على 2 ا تي بي فقط، بينما في لا ريسبيراسيون سيلولير كنحصلو على 38 أو 36 ا تي بي. إذا إلا عقلتو على في لا ريسبيراسيون سيلولير النواتج، إذا الأش 2 أو سي أو 2 مفيهمش لينيرجي. داكوغ. إذا كنحصلو لينيرجي كاملة على داك الجلوكوز كامل كنستخلصو من لينيرجي سو فورم ديال لا تي بي. بينما هنايا عندنا غير 2 ا تي بي، بينما كيبقى لا موليكول ديال ليتانول اولا في حاله لا فيرمونطاسيون لاكتيك لا موليكول ديال لاسيد لاكتيك كيبقى مازال فيها لينيرجي، مازال فيها ما نستخلصوا من لينيرجي، ولكن في لا فيرمونطاسيون كنحصلوا على فقط 2 ا تي بي اللي ممكن تستعمل. داكوغ. اذا في لا فيرمونطاسيون في لابسونس دو ديوكسيجين كنحصلوا على واحد الغوندمون اللي ضعيف بزاف كيتجلى في 2.15%. داكوغ. اذا نتمنى يكون هادشي مفهوم. اذا كان شي سؤال ولا شي استفسار نحطوه ليه في لي كومونتير، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.